الأخ الكريم والشيخ الفاضل فضيلة الشيخ عبد الرشيد بن الشيخ علي صوفي من الإخوة القراء الذين أحب أن أستمع إليهم، وقد حباه الله سبحانه وتعالى صوتا رخيما حسنا في تلاوة القرآن يتسم بالهدوء ومراعاة الأحكام التجويدية، مع ما عرف به الشيخ جزاه الله خيرا بالاهتمام بالقراءات. فهو من المشايخ القلائل الذين نشروا علم القراءات على نطاق واسع، وذلك من خلال الإمامة والصلاة. وقد رأيته في مصر وحرصه على تسجيل القراءات، ولله الحمد والمنة، بارك الله تعالى في تسجيلاته، فقراءته في أماكن وإذاعات شتى، فهنالك قراءة خلف عن حمزة، والسوسي عن أبي عمرو، والدوري عن أبي عمرو، والشامي كذلك أيضا. أظن أنه سجل القراءات 10 كلها. مسابقات دولية ومشاركات عالمية خاضها الشيخ محكما ومتسابقا. شاركت في مسابقة الملك عبد العزيز في السعودية، أظن ثاني سنة لها. يعني المسابقة دي السنة الجاية حتكمل دورتها الأربعين. أنا ربما اشتركت في سنتها الثانية، لعلها كانت سنة 1980 للميلاد، وكنت صغيرا وكنت متقنا حافظا. وحتى التنافس الذي صار في البلد في الصومال ليرشح المتسابق، يعني ما مروا بي، يعني ما أخذوا مني لمعرفتهم بالإتقان، يعني شاركت فيها. ولكن لما جلست في كرسي المسابقة وأضاءت علي الكشافات من كل جهة وهالني مناظر الكاميرات ومن حولي، يعني تلعثمت قليلا، يعني فلذلك ما أتيت بمركز يعني. ونسب بعض ذلك بعض من هناك أنه يعني هذا لقلة حفظي، لكن أنا أقول ما كان لقلة الحفظ، ربما كان لهول الموقف. ولذلك أنا كمحكم الآن أنا أعذر كثير من المتسابقين، وأعرف أن خطأهم ليس عن عدم حفظهم، وإنما لرهبة الموقف، لأن هذه مررت به. يعني شاركت بعدها بكم من سنة كرئيس وفد مثلا. ولا بد من الإشارة هنا والإشادة أيضا بأن هذه المسابقة كانت سباقة، التي مسابقة الملك عبد العزيز في السعودية كانت هي السباقة. يعني لم تسبقها من المسابقات الدولية المشهورة المعروفة إلا مسابقة ماليزيا، لكن مسابقة ماليزيا لم تكن للحفظ، يعني ما أدرج فيها قسم الحفظ إلا من كم من سنة، 3-4 سنوات. أما مسابقة الملك عبد العزيز كانت هي السباقة في مسألة حفظ القرآن والتنافس في الفرع الأول مع التفسير، والفرع الثاني حفظ القرآن كاملا، والثالث حفظ 20 جزء، والرابع حفظ 10 أجزاء. هذه من ضمن مشاركاتي السابقة. بعدين مع السنين المتأخرة صرت الآن تحكيم، ذهبت إلى بلدان عدة منها ماليزيا، دائما سنويا أذهب إليها، وجائزة الكويت كذلك شاركت في التحكيم فيها، وكذلك طبعا السودان هنا لي 3 سنوات الآن، 2 منها مرة عضو في اللجنة ومرة ضيف شرف. وهذه السنة يعني ترقيت بفضل الله إلى رئاسة التحكيم. أسأل الله أن يعفو عني الزلل والتقصير، يعني أبي الخير والبركة. نعم. المحراب ياسرنا. الشيخ عبد الرشيد صوفي، صوت يأسر العقول بجماله ويريح القلوب بروعته،
كونوا معنا في الحلقة القادمة. صدى المحراب ياسرنا